لكم pain baguette، حبيت n'améliorer. درت 750 grammes de farine، 525 غرام، خديت 180 grammes de crème fraîche والباقي كملته ب l'eau tiède، un paquet de levure chimique، 2 cuillères à soupe de levure de pain، 18 grammes de sel، une cuillère à soupe de sucre et une cuillère à soupe de سانوج. وهاوليك درتهم vitesse 2 pendant 1 minute et vitesse 1 pendant 10 minutes. هاوليك le pain كيفاش يولي. ها بعد ما خمر je l'ai dégazé، voilà. درنا 750 غرام. دوك نوزن la pâte تاعي كامل. C'est 1 kg pour 750 grammes. La pâte complète توزن 1 kg 325. La pâte كي وزنتها لقيت فيها 1 kg 325 بعد ما خمرت، وقسمت à peu près 330 la baguette، 330 غرام la baguette. Voilà نخدم la baguette تاعي. Voilà كي نجيو نخدمو la pâte، كي نكوبيوها 330 à peu près les boules، نخلوهم يريحوا شوية ومن بعد نخدمو الخبز تاعنا. والفتحة اللي جاية من تحتها نديروها هكذا في le plateau، تجي من تحت. خدمنا الخبز تاعنا، دوكا نخلوه يخمر. كي يخمر نديرلو le jaune، درنا البيض، شوية قهوة، شوية زيت وشوية خل، ضربتهم. كي يخمر ندهنو ونديرلو des incisions ب la lame، ونزيدلو شوية سانوج من الفوق، ومن بعد راكو تشوفوا كي يطيب ان شاء الله. دهنوهم ب jaune d'œuf كما قلت لكم، فيه jaune d'œuf، فيه شوية زيت، شوية قهوة و شوية خل باش نحيو كاع ريحه البيض. البيض عنده ريحه تاعو. دركا نديرو لهم des incisions هكذا. نديرو شوية سانوج. هاد الخبز يفكرنا في زمان كنا نحبو نشرو pain blanc ولا pain amélioré بالسانوج، plusieurs طيبة تاعو، plusieurs نكهات. ودوك نحطوه في الفوق، راهو سخون مسبقا 240 درجه. هاو الخبز تاعنا وجد. هذا خبز اللي درتو ب la crème fraîche، la farine، la levure، les deux levures et deux cuillères à soupe d'huile، et je l'ai amélioré وزدت له le jaune d'œuf من الفوق وفيه السانوج. Voilà بكري كنا نعيطوا له خبز بالسانوج amélioré. بالصحة والهنا، وما تنساوش تابونيو في la chaîne طاطا حبيبه، كل يوم عندكم جديد مع طاطا حبيبه ان شاء الله يا ربي.